وينكم؟ والله قالق وحدي اقسم بالله. يطلبني كان فما شي واحد هبط لي ولا partager لي ولا زبي، فهمت؟ نقول له باهي ونهرب، فهمت؟ مش تغني هذا غناء، اش تغني انت؟ هاو الغناء هو ثقافة وزبي برجولية ولا ثقافة عباد. هذا الجو متاعي انا، هذا 10 سنين تالي ولا 8 سنين تالي سمعت الغنية ذي دخلت قلبي والوليدات هكا هو، c'est tout. هذا كان ال niveau متاعي هاني. جماعة بوليتكنيك ولا زبي فماش تنيك في تونس، لا 4 4 2 لا 4 3 5 6 1، لا ما يلعب حتى شي. الواقع منيك برشا، خلينا نسمعهم هذوما كهو، c'est tout، pas plus. ربي يا الولاد كان تسمعوا فيا اللي تغنيوا عملوا لي dédicace صغيرة، خاطر برجولية ظهرتوا فنانين وعجبتوني برشا وديما نسمع الغنية دي. هي الغنية دي باش نغنيها لكم بالانجليزي ال original بتاعها. و this way اها اها I like it اها اها this way اها اها I like it اها اها oh oh whoa this way aha aha I like it aha aha this way aha aha I like it aha aha oh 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 ويو. جاك احلى متاع الزبي بعد غدوة ننديه نهار الزب ورمك النهار لحد مخيب زب ورم دين والديه رزين ومخيبو كي قلسون من ماتي.